أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فلا أقسم بمواقع النجوم وإنه لقسم لو تعلمون عظيم. إنه لقرآن كريم في كتاب مكنون لا يمسه إلا المطهرون. تنزيل من رب العالمين. أفبهذا الحديث أنتم مدهنون وتجعلون رزقكم أنكم تكذبون. فلولا إذا بلغت الحلقوم وأنتم حينئذ تنظرون. ونحن أقرب إليه منكم ولكن لا تبصرون. ونحن أقرب إليه منكم ولكن لا تبصرون. فلولا
فأما إن كان من المقربين فروح وريحان وجنة نعيم. وأما إن كان من أصحاب اليمين فسلام لك من أصحاب اليمين. وأما إن كان من المكذبين الضالين فنزل من حميم وتصلية جحيم. إن هذا لهو حق اليقين. فسبح باسم ربك العظيم. صدق الله العظيम. वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर दीजिए और इस तरह की इस्लामिक वीडियो पाने के लिए सब्सक्राइब कर दीजिए। घंटी को भी बजा दीजिए, ऊपर के ऑल ऑप्शन को क्लिक कर दीजिए ताकि जैसे ही नई वीडियो अपलोड करूं फ़ौरन आपको पहुंच जाए।